وربك وزع الأرزاق محدش عجبه رزقه، ووزع العقول كل واحد عجبه عقله. صغير يشتهي الكبر، وكبير ود لو صغر، وخال يبتغي عملا، وذو عمل به ضجر، وذو الأولاد مهموم وطالبهم قد انفطر، ويشقى المرء مهزوما ولا يرتاح منتصرا. هتفضل كده مش فارق مع اي حاجه، مش مريحاني. بص لحال الناس اللي عنده عيال بيشتكي، واللي مفتقدهم لايد على حيه، واللي شغال مضغوط، واللي ما عندوش شغل هيموت ويشتغل، والصغير يقول لك انت اكبر، والكبير يقول لك يا اهلا واصغر، واللي هينتصر خايف يفقد انتصاره، والمهزوم نفسه يشوف فرحه الانتصار مره. ايا ما كان اللي انت فيه انت مضغوط بيه،